والله جوعان، جوعان كتير. سلام، صرصور على الحيط. يا سلام، تعال تعال. يا سلام، مش بطيبه. ايه يا جماعة، هذا حال اخونا هذا. هذا شو يشوف صراصير على الحيطان، دود بالاراضي، ياكله، يتغدى يتعشى يفطر عليه. فما بيعرف شي اسمه كبسة، ما بيعرف شي اسمه كبة، مشاوي، ما بيعرف الأكلات البشرية أبدا. يعرف الصراصير، الدود. راح نشوف كم مقطع له كيف ياكلن والقرف. خلينا مع الفيديو. ما بتتخيلوا فرحتي لما لقيت الصراصير المفضلة عندي. رجعت على السوق، طعمتهم مثل بن القهوة تماما. في صرصور هرب، بنشيل هذا الكيس لانه ما بيتاكل. خلينا نجرب طعمة صرصور. ما بيتاكل الكيس؟ اذا بتاكل الحشرات كيف ما بتاكل اكياس؟ بعطيها 10 من 10. بسم الله. شيء عن جد مقرف. يا زلمة والله في أكل بني آدمين، كبسة، شيش برك، كبة، مشاوي، والله دول طيبين. يعني شو الله جابرك وتاكل الحشرات؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. واخيرا اجى وقت نفتح المنتج اللي كلكم ناطرينه. بهي العلبه في دوده القز النيه، فيكم تطبخوها وفيكم تعملوها شوربه وفيكم تقلوها وفيكم كمان تشووها. يلا نفتحها مع بعض ونشوف شو في بقلبها. كل شي توقعته الا هالمنظر. فضيهم بقلب هي. انا بعدني عم بستنى لحتى اكتشف هن عايشين ولا ميتين. هيكو شكلهم. رح اجرب اشوي قطعة واحدة فقط لا غير. بدك دود؟ عندنا بالحارة دود اذا بدك. ها ليكو شلون شكلهم. رح نقلبهم. منظر مقرف يا رجل. يلا نجرب الطعم، نقول بسم الله. مستمتع كمان. طعمتها جدا مالحة بس تؤكل. شوفوا شو عم ياكل. واخيرا واو، بسم الله. مستمتع. الشباب اعملوا له واحدة بالتعليقات مع عيدكم، وانا كمان بدي اعمل له واحدة، اخاف ما بتكفيه. لك يا زلمة العين تاكل قبل التم يا زلمة، شبك. يامي. واو واو، طعمها بتجنن. 20 من 10. خلينا نجرب العنكبوت. هلا صراحة أنا ما بعرف إذا هو عنكبوت ولا عرتيلة، بس بحسب المكتوب على الكيس هو اسمه تارانتولا. هدول الثلاثة صح يلي موجودين هون يدلوا إنه العنكبوت ما فيه لا مواد حافظة، وإنه 100% مواد طبيعية، وإنه مجفف ما مقلي. بلد العنكبوت هي تايلاند. ما بعرف صراحة إذا متحمس ولا خايف من إني أجرب العنكبوت هذا. هذا هو شكل العنكبوت مثل ما انكم شايفين، على الأغلب رجليه مكسورين. خلينا نفتحه ونشوف شو في من جوا. مثل ما انكم شايفين هذا هو شكل العنكبوت، مثل العنكبوت اللي جربناه بالزمانات، له شوية شعر، بس الشعر هالمرة حسيته أطول من هديك المرة. هذا شكله من قدام، وليكو شلون بيجي شكله كمان من ورا. هدول رجلينه اللي هون التنتين المكسورين. يلا نجرب الطعمة. ما فيه أي طعم صراحة. لك والله يا زلمة في كبة، في كبة، في كبسة، في كثير اشياء طيبات كثير. إن عنديخك شو الله جابرك وتاكل هيك شغلات؟ شو الله جابرك؟ قل لي يا زلمة، عن جد زعجني. تاكل. وبس يا شباب، لهين وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون من اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. وآسف جدا على هيك مناظر شوفتكم إياها، بس قلنا نسوي ردة فعل عنه ونشوف كيف ياكل. شو الله جابره ما بعرف، بس ناس مشان الشهرة تسوي تفضح عرضها يا زلمة. يلا سلام.